الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الحجرات. يبسيوكا هيكا سورة الحجرات. تفسير النجم وانتكو أدي سورة وانتكو هيكا اتهنني إبسورة. سورة يجون سين سورة يجون إن قرآن الراته كما سميتان سورة جل قرآن سورة كنان ديمامي كنا ديما كتا سنيني كنا قرآن الراتين سورة جلني جنة الحجرات يجون مؤمنين منوتي وكمنين بايدا حجرات جانيني. كندوبة تفسير سورة الحجرات وهي مدنية. سين سورة مدينات سورة مدينات يجو بالإجماع التولي قلن سورة مدينات يجو. نزلت بعد المجادلة بعد المجادلة إيجا سورة مجادلات بوته وهي 18 آية. سين آيات كلني سديت 18 آية. آيات كلني سديت 343 كلمة جتة لبا سديفي أفرتمي سدي جتة كلمة قجي مسن جتة لبا سديفي أفرتمي سدي 343 كلمة. وقبيلين إسي 1476 حرفا. قبيكما في لبا فري في تربات ميجا. قبيكما في لبا فري في تربات ميجا 1476 حرفا. قبي كنت كوفي لبا فري في تربات ميجا جنيتو. سورة كلها محكمة جان هندي وانا سيكيستا سورة محكمة جام. محكمة يجون كوني سورة إنشارمين سورة إنشارمين يوكا آيات إنشارمين أكسم اللي تا نمت ولنفكا نتا هندي سي إفا سني محكمة جانيني. أما محكمة يجون آيات إنشارمين آياني والشعر إن شاء الله ترفاي الرواية أكت آياني والشعر فا نيغالي آياني والشعر ربي وان قافتو كمرتس قاف برادي بي وانسن إن شعر وانا تشي قدي وانا تشي أوليت اتفادي بسا وانا تشي قدي فاقودا قونقما يوكا مرتسن إنباليسا نيغالي يوكا وان أجاجا وان إرلافا تشي قدي سربين أجاجا إيغاس يوفر يموه إن شاء الله. إن شاء الله ترفعي بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إيكا بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة كيستي فدني كسبوا بغباد. يا أيها الذين آمنوا يا وروت أمنا يا هيتون جلقباكوني حرف نداء قبيل اللباتيج توهي يامن. يا إبلو يا
سندر اللي عصوي تري أرمو كيسا نمني ويتا نما يامو يا إبالو جوبا إنا أرمو بهات بحبيفتو قالوا أرمو حرر سانتو يا جيان نيغاليان كوبان سان كجيلتي كوبان ور برال لين انو لين جنا بك اكس کو دياو هاي ياو كان ان يا انتم حرفو نداء يا ايها الذين امنوا يا وروت امنا لا تقدموا ان دبرنا لا تتقدموا جتودبي لا تقدموا هندبرنا بين يدي الله رب اندره ورسوله ارجما اسال دره لا تقدموا هندبرنا بين يدي الله فاندر ربي اندره بين يدي الله ربي اندره ورسوله ارجما اسال دره واتقوا الله رب سداد إن الله رب سميع دغيادا عليم بكادا رب هندغا سغلي هنديسي وهند دغ عليم أكام بكادا عليم بكادا وان دبريف وان أماتي وان بودن رفو وان ربين كأنهم بينه سبحانه وتعالى انجيون أكنا دبين كيسي ربين درا دبرتني ارقما سا درسيتني درا دبرتني مرتين كننا ارقما سا درا دبرتني مرتين قولنا لا تتقدموا هندرسنا يوكا هندبرنا بقول جتشافي أو فعل قسم الله جيداني دورا هندبرنا دورا دبرتني دورا وانجلنا سو قرآن وان دبني سو حديث وان جني دورا دركان فتني وانجلنا يجو دورا وان حجتنا يجو ولا تقضوا امرتسنا أمرا وهي أجج دون أمر الله أجج ربي درت ورسوله أجج إرجما إسا درت اللي يو أكس غوتنا مو فتبتدعوا بدعا غوتني وانشر يا خلاف وجدتن هجري ربي في إرجما إسا در دبرتني درستني وانجدنا وهنغدنا در مرتسنا يجو أكنا سورة كوان بوتف قبدي لها سبب النزول سببان سين بوتفي أكما بخاري فان باستي كيس موت وهيتو بني تميم جانيتي كيس مون نسوني إرقما ربي تدفن والربني بنو تميم جامن إلمان تميم جيتشو قوس أمر إلمان تميم جيتشو قوس إسان الرا كيسمون وهي رسولة دفنان رسول صلى الله عليه وسلم سان قرسي أمير اللي قد حكم عاداتي يو كيسمان برا رفتو كيسمان اتدايتو وانا قد أمير اللي قد نما سانين ديمو إسان هقانسو قد واحد دو قرسا دعواه نبي ربي عليه الصلاة والسلام اتقيس أكما برمي رسول عليه الصلاة والسلام ور بنو تميم كناف أمير قوشو ياده نميسان وقانسو قرو في ياده سنين رادوبة رضي الله عنه أبي بكر في أقسم لي عمر رضي الله عنهما جتشون نساني يان نساني والفالس أبو بكر ور بني تميم كان القعقاع
بن معبد إسان قدي في يا رسول الله وسو القعقاع بن معبد إساني هوغان ساغوتي أمير غوتي سلاوى غاري يجي أبو بكر عمر وانجي رضي الله عنه يا رسول الله وانا وياجي الأقرع بن حابس الحنظلي إسوياجي الأقرع بن حابس الحنظلي قديجي عمر ما جرمو أبي بكر القعقاع ابن معبد قديجين سنيقالي أما أبو بكر القعقاع بن معبد أصامير قوتي في جنان عمر رضي الله عنه الأقرع بن حابس وصوغوتي قاري جنان أكن جدوبا أبي بكر سياتي أنو خلافتا أنا فالسيتا جين أنا فالسو فنيتيم يا عمر جين ما أردت إلا خلافك فلما هي ديمو مليون برام فيني مية تجاني تكو سغلي وانا رسول وان دبتين والفلمن وان سر ربين دوبا دواجرة يا أيها الذين آمنوا يا وروت أمنا لا تقدموا لا تتقدموا هندبرنا بين يدي الله ربي اندره ورسوله ارجما سال دره واتقوا الله ربي صداد إن الله ربي سميع دغيادا عليم بكادا يا أيها الذين آمنوا يا وروتا أمنا لا ترفعوا أولنكاسنا لا ترفعوا أولنفودنا أصواتكم سغليليتيسن فوق صوت النبي سغلي نبي جاتي أولتي فوق اجون أول يجوكين قبا فوق أول يقامو قبا يجو صوت النبي صوتي سغلي النبي نبيك ولا تجهروا أكسم اللي أولنفودنا له إساف بالقول جج كجهر بعضكم كجهر أكأول فورينسا بعضكم قريك السني لبعض قريداف ما نفكس جنة سغلي ون يكس ربين جئيف سغلي ليتيسن سغلي نبييشاتي أوليتي أولين فورينا أكا غرين كيسن غريت للوت اللي للبدني إيتني هوامنا إلا اللبنا واني أنجلي في أن تحبط أكهم بنيف ألا تبطل أيتو أكهم بنيفي أن تحبط ألا تبطل أكهم بنيف أعمالكم وجيلين تيسن وأنتم لا تعلمون وأنتم حالئس لا تشعرون هم بين قرأس هم بين أكهجين تيسن إسنجلا هم بني فيجي أكنا يا أيها الذين آمنوا يا وروتا أمنا لا ترفعوا أولنفورنا أصواتكم سغليليتيسن فوق صوت النبي أصوات يجون جمعي ده سغلي باين أصوات يعني تكتين مو صوت أسيت لا شرفت له أصوات أجو في صوت لا شو أرقمتي
أصوات يجون سغلي باي جمعي جمت سني صوت نمو تكتيله لا ترفعوا أولين كاسنا أصواتكم سغلي ليتيسن فوق صوت النبي سغلي نبي تشاتي أولتي ولا تجهروا دبين كيسي إلا الذين له إساف إسات إلا الذين بالقول جتان كجهر بعضكم أكا يامتي وقال اللبينسا غريك كيسني لبعض غريداف أكا غرين كيسن غري يامتي للبدني هيامنا أمس مقا كبجاتي ياما ونما برات يا حسين يا علي يا عمر كان يتيوام تركون قو مقا إسا إتي يا محمد وكفا يوسن يون انتات لما فهموه يا محمد يجور مقا يا رسول الله مقا كناتين مقا كبجا كسيتين سوتا واما مقا إسا محمد صلى الله عليه وسلم مقا نسالم مقا كبجاتي مقا فاروتي مرافو مقا فاروتي واما أكاتا كبجاتين صوت ياما يجوبر أكنا ولا تعلنوا له باسمه كما ينادي بعضكم بعضا مقاسات ألفوتنيت للبنا نما برالي مقام محمدي ميره هي محمد يتيل للبن جيتشو بين كيس بل نادوه إسواما بالنبوة نبي يما يا نبي الله جاتي والرسالة إرقممان ياما يا رسول الله جلاتي بخطاب لين جيتشا لا فادان جيتشو كيين كيس هنجري للبن كنجري كسوت كبجان كيسا ملدت أن تحبط أكهم بنيف أعمالكم هجيلين تيسن وأنتم هالئس لا تشعرون هنسينين ودوسين سهنجتو أو لا تدرون لا تشعرون لا تدرون وأنتم هالئس لا تشعرون لا تدرون هم بينني كرايس هم بينن كوانس وما سن قوت سيني كوان كسيس هجي كيسا وان بل ستو إنسيني كاكسي أكن تاني يتشا كرايس هم بيني أكا هجين كيسا إسن جلا هم بنيف إن الذين إساوان يغضون قد كبتا يخفضون قد كبتا أصواتهم سقليلي إساني عند رسول الله إرقما ربي برتي أولئك أرمي أكسيس الذين امتحن الله الذين إساوا امتحن الله قرماته امتحن كقرماته الله ربي قلوبهم قلبي لساني للتقوى صدا ربي تف لهم مغفرة دوبا لهم إسانف مغفرة أرار مجرف وأجر عظيم أكسم اللي وأجر قالته عظيم قدات تجرى وأجر من دا عظيم قدات هجرة سن جنة أكن هجو ورويت رسول وامن صلى الله عليه وسلم سوت وامن كسغلين التريين سوروت ربين قلبي إساني إيمان أفبلس
قلبي ثاني كل ليس ور قلبي كل لوت ور كسي قلن ثاني ربي لساني أرارمو دلي ثاني ديسو جنة ثاني كنو دبين كيس يكس إن الذين إساوا يغضون يخفضون قد كبتا أصواتهم سقليلي إساني عند رسول الله إرقما ربي برتي أولئك أرمي كسيسا الذين امتحن الله الذين إساوا امتحن قرمات الله ربين قلوبهم قلبي لإساني للتقوى سدادا امتحن اجون اختبر قرتيج الله ربي وصفاها كيسي كل سيج وصفاها كان إسي كل ليس قلبي لساني صافي كل يجو قلبي لساني إيمانا بنمتي أكنا شرح الله ربي كم بني قلوبهم قلبي لساني للتقوى سدادف لهم إسان افتيادا مغفرة أرارما في وأجر عظيم وأجر من دان عظيم قداته يجو إن الذين إساوا ينادونك ستل اللبن من وراء الحجرات منين دوبان وراء دوبة الحجرات منين أكنا إن الذين إساوا ينادونك ستل اللبن من وراء الحجرات منين دوبان أكثرهم لا يعقلون أكثرهم الرهدون ثاني لا يعقلون إن هبتني يجو الرهدون ثاني إن هبتن والربادية فاتو شنان والرجمن يوكاتي فتي شنان والرجمنتو warri olii gadi horiidhaan godaanu kabaadiyaa fagoo qurbituun warri akkasiitu wayita dhufanii achi mana duuba dhaabbatanii lallaban itti iyyanii yaa Muhammadiyoo yaani itti iyyanii bar Muhammadii jedhanii waaman sagalee iyyansaatiin isinii galee rabbi waan jee duuba إن الذين إساوا ينادونك ستل اللبن من وراء الحجرات مندو برا كونوا وجدابتني من وراء الحجرات منين دو برا أكثرهم الرباين إساني لا يعقلون إن هبتني الريدون ثاني وان بيكا جتشو بر وان هبتني جتشو والروان هبني جتشو يا محمد يعني تيا يا محمد اخرج إلينا ما يا محمد قد بي ما يبوغ أبي يعني تي بيت إرقم ربي تمتي عليه الصلاة والسلام نما براته وكست للبون والفي النامت أما نتيم يوبكا منا نما قد داريني صوت إيقني كبجان صوت وامني واجد نمو للبني نما شيكا نما علماء أكسم اللي وكانوا من قدوتا أبا إبالو حاجي إبالو شيء إبالو نجين أستاذ إبالو نجين هاي جمال هاي يوكس إنما انتاتي ما يبوغ أباي
nama guddaa kana achi yinee ol lallabne akkas jennee waamne da'oo isaa dhayne intaati wanni akkasii intaatu subhaanallah maal hayyaa ergamaa rabbiire ولو أنهم صبروا ولو أدوا أنهم إسان صبروا أبسني حتى تخرج هنجات باتت إليهم جم إسانت لكان سلاته خيرا ويا يوكا جالا لهم إسانف والله ربين غفور أرارمانا رحيم الرحمة قدادا oduu achi dhaabbatanii mana duubaa iyyuu baatanii suutan tasgabbiin obsaan si eeggatanii silaa isaanii irra gaariidha jee rabbiin walaw osoo annahum isaan sabaruu obsanii hattaa hanga takhruja atin baatutti ilayhim gama isaanitti lakaana silaa tahe مال صبرهم أبسيساني خيرا قال لهم إسانف من الاستعجال جرجرورة أدو أبسني أبسط إساني قاريد والله ربي غفور أرارما رحيم الرحمة قدادة مرر فتايت أكنا أينما توبتي وأنا كسيديسه ربين هن أرار ما فيه يجور ربنا مكسي إسا أرار ما يجور غفور لما صدر عن عباده من الذنوب والإخلال بالآداب رحيم بهم حيث لم يعاجلهم بذنوبهم بالعقوبات والمثلات أكنا ربنا موابل سليت جرجر رحمة غداف أغسان توبتني وأنا سان بليسن أدب إسان دبن ناموس إسان دبن لربينو إساني أرارما يجو مالف رسول ربي تيتني من دوبا إساني أدب هنقبدني جي ربين كينا جرجران إسان هنقبو إساني أرارما يجو دبين كيس الحمد لله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا يا وروت أمنا إن جاءكم يو إسن الترفي فاسق فنجلان كرر بيان وهي بنبأ أدو وهيت مالقوتا فتبينوا أدان بدا أدان بافدا أن تصيبوا أكهن تكنف قوما توتا أمة وهي بجهالة ولا لمان فتصبحوا إيغسي أكنتان دوبة على ما فعلتم وان هجتن الرتي نادمين شينه قابو وكنتاني نمني وهيد في واسنين جي تكتي من واجي دبين سنرقا يتنيتي dubbii san fudhattanii ummata biraa dubbii sanii jettanii tarkaanfii irratti hin fudhatina dubbiin sun dhugaa ta'uu dhabuun mala eegasii osoo akkas godhuu baanne jettanii akka hin gaabbineef suutarraa deema dubbii akkasii addaan hubadha jechuu bar namoottu ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam ورّا بني المصطلق كجي أمانتوكو إلمان المصطلق كجي أمانتوكو نموت كسيسا بني المصطلق إلمان مصطلق ورّا جي أمانتو جرا هيون دربوان ثاني الحارث بن أبي ضرار جرا الحارث بن أبي ضرار كجي أموتو رسول التلفيه رسول وجين هاسوي صلى الله عليه وسلم رسول وجين هاسويتي دوبا كسي رسول عليه الصلاة والسلام وروتا زكان قهيف
زكاة ولتكبي ولتفناني أمتك وره قانسيتو قصا تيتر ولتي زكاة غوري نما سر فودي فدو سيغودا يا رسول صلى الله عليه وسلم يرولي تغودي في حغسي حغ يرون كناغيتو زكاة فناني ولتي كبيجين زكاة يتشمبري كبينيا تؤخذ من أغنياء المسلمين وترد على فقرائهم أبا إساقيتف كبينيا ورا جيتي ورا دريسا فودني نموت هي ساقودا زكاة وانسان سنوني بيتري صدقاء واجبات كيو كبينيا نما جاي لون غالا رئي هولا akkasumallee ammoo midhaan akka garbuu qamadii fa'a waan akkasii yoo namaa gahe zakaa irraa kennan akkasumallee meeta fi ziqaillee irraa kennan akkana haga irraa kennantu jira haga yoo inni gahe eegalee bakka yoo inni gahe irraa kennantu jira mallaqallee yoo ta'e hagamirraa ziqaya zahaba waan jiramu yoo hagam gaherraa yoo hagam madaan yoo giraam hagam ta'e fidda yookaan meeta ka jennuun san yoo hagam gahe eegalee hayyee midhaanoo yoo safarri hagam gahe yoo kiiloo hagam gahe horiinoo yoo hagam gahe loon re'ee yoo hagam geetti yoo hagam baay'atte gaalli yoo waan jiru san fiqhii keessatti inshallah barachuuf teettan bi'iznillah أكسي واجي رسول صلى الله عليه وسلم الحارث بن أبي ضراري كناني زكاة ولتفناني نمسي الرافود ست إرقاء جي الرسول صلى الله عليه وسلم حيجي إيديني رسول لكما وادا قريفي نما الوليد بن عقبة جاء متيرقى الوليد بن عقبة نما جاء متيرقى ديمي زكاة الرافد يقوتو جي مسكين achi deemee waytanne achi dhihaate ummanni simachuudhaaf bayanii fuula keessa as deeman hay boomaan ummanni kun nafituu yaaddii ka jiru baqatee garagalee dhiyeessee garagalee beeyta yaa rasuulallahi ummanni na galaafatee dhabee na ajjeesee dhabee na ajjeesufii jee dubbate inni akkas ta'ee bar akkas ta'e addana son baafatin صداتي دي بيتي ومن سنبر ناجيسو يادي جي رسول صلى الله عليه وسلم جنان دوبا آيان تنبوتي بس دبين دقامتي ميري دبين دقامتي جر اللي الحارث بن أبي ضرار فالي أبو رسول عليه الصلاة والسلام كي سمان إنسان ترته ما رفو ربدي نمزا كانوا رفو رمان رفيني واتو جرا يوكانوتو يكوهي حجتي ربي نتي عالمو مالي يجي أنيتي دفني سان اللين وان كانوا في الراهماني ربي واسندو بادام باس أكا كسنغون يجو أكا دبي نما كسي أكا مفوني أكا دوابا فنو دبتي جيتشا يا أيها الذين آمنوا يا ور أمنا إن جاءكم يو إسنت رفي فاسق فانتلا وهي كرر بيا وهي بنبأ أدو وهيت فتبينوا الدبا فدا دبي الدان وبدا يجبر أن تصيبوا أكهن تكنيفي قوما توت وهي أمة وهي بجهالة ولالا وصود بيكو بنكبني لغا سيتني بجهالة ولالا كحال ثاني أكس موكسي الداني بافتين جيتشوبر فتصبحوا دوبا أكهن تانف على ما فعلتم وان هجتني الرتي
نادمين شينه أودو دبي إساسا رقاسيني أكنا قروباني أما رسول صلى الله عليه وسلم قافس أمة سننديسو تركان في الرفلة سيقالي تركان في الرفلة يجو زكاة روغتني يكود زكاة روغتون كفري سيقالا كفري يجون كيا كان سلاهم ما شنن كيس زكاة نسنون بيتني زكاة ديسون انتاتو سيقالي نمي زكاة ديس كفر مون كفر رين دبيلا سيقالا قروا أمه أركان سلام ما ترى إستوك أما اللي إرجما رسول اللي إرجع جيسون يكود دارمس وصو رسول من يكون زكاة اللي دوتي أكسم اللي أمو إرجاك يسلا إرجمك إرجاك يا جيسوف جري جرجري سلا أنا ما تيرجع هو إنه متن أدب بيها ما تتروفا تركان في نام تونجيتشو يو إيجاسي دبين أمو أدالا لاني دبين دوغان تينو إبادا وصواني وليد بن عقبة نونجي وسن دقيني دوغا سيني أكنا قروباني سلا جنگا سنيغالا كنا فودوبا ومتي هاتو آيان يرو سوان سنيفابوت ومري ربي إنما هندا في بسلان إلى يوم القيامة يا أيها الذين آمنوا وجيلا يا وروت آمنا يو نمني وهي نمتي هاتوتي تبي وهي تنروفي أدام بافر دايد أكنو كناتي ميتي وان دقين هندان دقوم سينا نمولين برن هاتو ولا ولين كوبا هاتو حريا والجال هاتو أستاذ ربر هاتو سنيقلام هذا وراتي إنها هاتاتو أبا ورا هاتاتو وادقين ونسن دقما إنفر دقما بيتا انتلتي برو كستاتي جارتين تيا كستاتي أكنا غوتي أدان وبتيلكي هاتي وراكي يانا مكسيتي متي جي أدان انباهد أكس غوتي مي أجر بلا والدبي واللولا والهيكا إسين اللي باوراكي يتي ما كانت إيه أكنا غوديمي ما تبراس الرفو ديمي ستوفتيمي أكنا جيمي سيغلا وانا كنا غوديمي سجيبامي سندوغاسيتي والدبي والديدا والفجاث كواهلا لمان اللي هو بري بلون سنيسين تاو دوانا وبدادا إنه ملسا كزي نما هدو كنا غودي هدو ملك الرافوري روغتي بالغم كسي غودي وانا كنا بلسته مسيغلا أكنا جيسي همتي لكن في أكنت هميج يعني كذي أشرا ولين أودو والجبو مكا والبلس ودوبا سنيقلا متقول فاستاذا ما اللي شيء تيجي كسيما أكنت ينجني كنا قد ينجني نما كسي ينجني ما لي أكسي الله أكبر دولا جبو الراغرا وداود نما سيقالي وانا كنا جرابيك أعوذ بالله keessattuu nama kennama waan hin taane waan gurguddoo wal hamata waan gurguddoodhaa wal hamata waan fokkinnaatiin waan qabatamaan hin beeyne zinaa fa'aan ibaloon zinaa goote ibaloon zinaa godhe ibaloo kana ta'e ibaloo kana taate ka waan san addaan hin baafanne ima hafarsu walciyaadu billah silaahoo addaan baafatta ragaa waliin deemta qabatamaan deemta qorannoon deemta kasii bara واعلموا بك أن فيكم رسول الله كيستو يا إخواني زمان ما كان والعياذ بالله فتنة بك فتنة أتكارو ولتو مقاول بلسو هجري ولي بلسو إيقلا حفرسو انتلتي ولو كانتاتي بيتهم كوتا وانا جباس انقرسيسا شير كودا شير guys يا guys شير كودا غمدي برسنو أكنما وان غاري أرغتي أكنما يوكا ما شاء الله وان غارين تاتي في وانتي إسافتاتو كواسا تو كربي لين جالت أكنما وانا كسي أرغي guys شير كودا وليد
شير قرا الدنيا بطا إذا ما جرى يقصي بيتا إيه إنتلتي بلو سنو مقاويتي وامني بل إنتلتي بلو مالي يو وهي نبرا جرتي كوتا دفا مينو نمي مالي جوم إيه بلو سن كلا أرجع كرت كونو فيديو أرجع دفا كوتا فيديو كسي أرجع دي كفيديو ورابكم ما ورابي إنه متان ساتو ركين نكو ليش متان ساتو ليش ورابي أكملتي أرجع بقول هاسواني لبوتي يا إيري كجيبه لبوتي يا كيني كجيبه كذابين على شوبيتا مجرمين ما كم قرندو بري دانغا دبرانيتي غرين نمايو والله سبحان الله شريعة لا لدايته شريعة جلد دغتي وابلسو إداويتا سلام عليكم يوكاينو صلاة عمر كجيبدو سلام عليكم والله شريعة ربي لنكو نوري فرا لا لدايته والله أكسيت أن الله إن شاء الله بإذن الله أكسيت إن شاء الله سلا لدا أكسي ربو أيه شريعة دوب كل والله وايت حرامي مقال بلس آيت زنا وجد آيت شريعة لا لدا شو يروم تكتي لالتا السلام عليكم إن قرأت ورا إن قرأت نما كميل لالتا ماتي لالتا إسي لالتا كيسو كدو بتا يرو تكافل لالتا السلام عليكم جاي أغا نكاح قرأتو رافقاتا يجو شريعة نكس جيتي مالي شريعة لا دايتي السلام عليكم قرر راوي تليفون ويبوا ويتوا حجتو يو قررت إيرفون كاهتي إني سيلين كاهتني وجين وبد ديبك ليل نهار هل كان يقويا أسول هل كان كتفا كان يكنما ليلي صلاته سلام عليكم لبوا كم رفتي وركسي الله أكبر إنما شيخ جانين كرسين والناس يدريمي وايد دوما غراكي سنجي راوي السلام عليكم إلا وفندوب سيغالي أجر آدم أولد دباني بنان هغمي أرغمتي مقاول بلسني يواتي ملقنا كنين سورة غاف دراسة سيغديسا جيانا مدوب سيغالا ري غاف درا والصباني ميري سيلي صبامتي باوراك إياك هيغريتي يتيتما شريعة ليتي شريعة أكا جرا شريعة بيتا والروان براتي فكسدر أقول لي نو جراتي شريعة جاني وفدغتن سيغالي والله لنا جانيتي أما يغا سيجيب بدوبا إنو إتمسنو كودا وجي ناسا وقبا كودا نوجي يو بربادي سيغالا بري أكسينا إرقين جان يونا إرقو باتي أمو مقاس برليسا سورا كي قديسا فيديو سنتي قبا فيديو يوكا كرامة لهم فيديو ولقل شنو دنداما مسلم بيتن الذكاء والاصطناع وانجا مجري وان سورا كي كان اسم فكي سي في تجرا ملا سنتو ملابيك سيما فكي سي سغلين تنتيتي هاسو اني كان قوان نمرت كان كي لما كان جرام بيتنغا سيني غالي أكسر راقات ديسا مغان سيني بدا انچبتي يوكا مركتي جلتي ماتي نسي متانغا دي چبا نانوسي متانغا دي چبا هريوتي سي متانغا دي چبا كنا بيك أمون أمني وابيكو وانا كسي اللي انقلو وانا كسي دقه الليني أفهم بني أوديسان ديم هكذا ديتي وانا سن كسين دويس كدن دهن غرس وان كان مون دويس أدام با فتبينوا دبينا ما سيبر فتبينوا هكذا آيات ربي دي بيري أكون وادا جيتين جيتي أوليغا ميديا رنفيقن دوغايتي الرهدوا ميديا رها سوامو كيجي بايتشوكي في قرن أبولينتين واعلموا بك أن فيكم إسن كيس رسول الله إرقم ربي تجرى لو يطيعكم أصوت لإسنجي أصوت إسنجي في كثير واهدوا من الأمر حال الراتات كيست أدوت لإسنجي لعنتم سلا ركتني ولكنها تأملي الله ربي حبب جالتيس إليكم قمك سنتي الإيمان أمنتي في وزينه
أكسم اللي سبريتشسي في قلوبكم قلبي ليتي سنكيستي وكره جبسيسي إليكم قمكي سنتي الكفر كفرتي في والفسوق كرر بهين سيوكا دلي قرقدو في والعصيان دلي تتكول أولئك أرمي كثيث هم الراشدون هم إسانتو الراشدون كجيلو داجي أدوك إسياد دنسر رسول سنينجي إسوا جنة أكنا نوغوري غوداري هيتاتي أكنا نوتي هيتاتي إدوني أكنا سنينجي دي سلا وني سياد دنسوا سري هنتاني ركتني يوجتشا أكنا بر واعلموا بك أن فيكم إسن كيس رسول الله إرجما الله تجرا كان كجيل فمني بيسفني تروفو إسا كانتو نكيس تجرا بك لو يطيعكم أدوتول إسنجدي في كثير واحد من الأمر حال الراتات كيست صوتولي سنجدي لعنتم سلا ركتني يجو لشق عليكم سلا والنسن سنرت جباتي ركتني يجو أكنا لشق عليكم وأعنتكم سلا سنرت جباتي والنسني وأعنتكم سلا سرك سيو لأدى سلا سنجيس إلى مشقتكم قمر كتشو كيسنت سلا سنجيس سلا هركتني يجو هاتوا ولكن الله هاتوا ملي الله حبب جالتيس إليكم قم كيسنت الإيمان أمنوا إيمان سنجالتيس وزينه إسا ميداكس جالتيس في قلوبكم قلبي ليتي سنكيستي أكيسن إيمان جالتن سنقوديتي إيمان سن قلبي تيسن كيستي بريتشيسي وزينه إسا بريتشيسي في قلوبكم قلبي ليتي سن كيستي أكا قلبين تيسن إيمان جالتي فرطو إسن تاسسي وكرها جبسيس إليكم قم كيسنتي الكفر كفرتي أكا إسن كفري جبتا إسن قدي يجوبر والفسوق أكسم اللي فاسق ما فينشلا كرا ربي ترى بهينسا ست فسوق يجون دلي غرغد دورا والعصيان أكسم اللي يكا تتقول لي سنجبسيسي أولئك أرمي كثيس والروت ربين إيمان إسان جالتشيسي قلبي كيست إيمان بريتشيسي قلبي إساني إيمان والفردتي كفر اللي جبني فاسق ما كرا ربي ترابهين سلي جبني يكا تتقول لي جبن يجبر هم الراشدون هم إسانت الراشدون أكجيلو داجي فضلا من الله صندوب فضلا تلا الإنسان من الله رب الراتهيفي ونعمة أكسم الليك أنني رب الراتهيتو أنني سو رب الراتاتي والله ربين عليم بك دا حكيم أغساج أكنا عليم بك حكيم أغساج فضلا جتون تفضلا جتو طلع الإنسان من الله رب الراتات أكنا سنقودي قلبي تيسن كيسة إيمان بريتشسي إيمان سنجالتشسي كفري سنجبسيس كنفاتي فضلا من الله
تفضلا طول أولنس من الله رب الراتات ونعمة وإنعاما من الله أقسم الليت كنانيس رب الراتات كينس كنانيس سن والله رب عليم بكادا حكيم أجساج وإن طائفتان وإن يو طائفتان قريل لما من المؤمنين مؤمن توتراتين اقتتلوا والللا فأصلحوا تلشا بينهما يدو إسان لماني فإن بغت يودان دبرته إحداهما تكون إسي لماني على الأخرى تاني الرتي فقاتلوا لولا التي إسي تبغي دانغا دبرت حتى تفيء حتى هنغا تفيء إسين ديبتوتي حتى ترجع إيشو هنغا إسين ديبتوتي إلى أمر الله إلى جمع أمر الله أجج الله تتي ثم ليدا أرار مسن ولي أرار موسني فإن يو فاءت إسين ديبتي تدانغا دبرتسون يو ديبتي فأصلحوا تلشا ديبو مالي حيي يتيو ديبتي أرار فرت فأصلحوا تلشا بينهما يدو إسي لماني بالعدل والكتم مادان وأقسطوا حكه الجدة إن الله ربي يحب نجالته المقسطين حكه الجتو حكه له ربي نجالته وإن يو طائفتان قريل لما من المؤمنين مؤمن توتراتين وإن طائفتان من المؤمنين قتتلوا وإن قاف يو طائفتان قريل لما من المؤمنين كمؤمن توتراتين طائفتان يجون فريقان يجو غري لما غروبي لما يجو أنا وري ما إنجليفان غروبي يا ميري فريقان يو غري لما من المؤمنين كمؤمن توتراتين اقتتلوا واللولن سيغالي مولدبني كما بياني واللولن ومتين واتو بانغن تاي تييتين تاي بومبين تاي هركان تاي وسا واللولا فأصلحوا تلشا بينهما يدو سيلماني تلشا أرار بوسا يجو ادعوهما قري لمان سياما إلى حكم الله كما مرتي ربي في ورسوله كما مرتي كما إسات التواما ولندبنا أرار ما جاءتي قرس واما يو إسي وامتني فإن بغت يودان دبرتي إحداهما تكون سيلماني فإن يو بغت يجون اعتدت دانغا تركانفت يو هاga دبرت إحداهما تكون سيلماني أمبا نقوتا ولندبنا أرارما جانين فكينف لكي بو وتقو عندن دي نو جانيتما لولا بنان سيغالي أرارا فرنو جاني لولن تاكسي سندوب دانغا دبرودا فإن يو فاءت دانغا دبرتي فأصلحوا فإن يو بغت دانغا دبرت يعني اعتدت يو دانغا دبرت إحداهما تكون سيلماني تكون قري لماني على الأخرى تاني الرتي فقاتلوا لولاني التي سي تبغي
دانغا دبرتسن حتى تفيء حتى هاجا تفيء إسين ديبتتي إلى أمر الله كما مرتي ربيتت إلى حكم الله يجو كما مرتي الله تت حاجة إسين ديبتو مرتين الله مالي ينه أرار مسني ولي أرار موسن أمو فإن فاءت فإن يو فاءت رجعت يو ديبتي فإن يو فاءت ديبتي فأصلحوا تدران دانغا تركان فتسوني يو دابتي هيي جتي أرار فرتي أسديبتي فأصلحوا تلشا بينهما يدو سيلماني بالعدل والكتمادان كتبنك سنجري وأقسطوا هكا هجدا والكتما هجدا إن الله ربين يحب نجالة المقسطين والكتما هجتو هكا دلقوا نجالة هاجي وتيميون ملما والدبي يوكا قرين لما والدبدي إنقافا غندكين نمو غندكين نانو كين نمي والدبان دوبا نانو والفتن يوكا نمسون ما غوستين نمو أكمي هرياتين نمو أكمي لالا ولي غرغلو يتشا أكا أرمون بران والغرابات وصودان أداني نوبان سلاويت نمي غرين لما والدب دي دغيانو أرار بوسن يدو دابتن ما ونكون كأي كم تدانغا دبري سيغالي كدانغا دبرين دوغا تيمن ستو بلي سجاني تنديبين توبدو سيغالي كان اللي أموي سنتو ميرامي أكيد سنة كنا ولي أرارما أجاني سود والكتوم مانا كسي وامني ميلا يانو تو كلين سودا دوار ريكان دا كنا غودين كنا كنا نغودي سنم هوجي كي نورو للا بودو بسر بي أغا فام بني أعوذ بالله حاجة سغلين شوفمتي أفان الدم بقى قوتي أفان بنو إيه حتى ندبرتي فاتو إيابر سلام عليكم قافتو كبكو هي دقيت أنيلي سمادين وهي دقاف غريبا كفتنا وهي دقا دقي فديم مكسمو جنا غوري غروبي وهي تي غستي بمدي كان غوري چوكي سلام عليكم يتور سنتي وعليكم السلام جاني جالتني ماليوتين نجاني سمتنم ماليون تين دفتي غوتي تين دفتي وعليكم السلام جاني والله الربسي وأربسيتو سيجركين مال إيسا فزدي في الديجي أبرا قدنا وهي الربسيتي أهور اللي مباوتو بيك إسي ونين دبدو تكا الربا غنا غوكنا إيسا في الديلما وان سالفتو سدي رب صلاة أمو أعوذ بالله يا إخواني وأنكم ما دبرتين سلاكس كتشونكم دقا وأن دبرتين مالي بريدنا وأن دبرتين مالي جالالة صوت ديمو أدبه أكرم وكرامت أعوذ بالله إنما المؤمنون إخوة إنما المؤمنون مؤمنون والروت رب التيامنا إخوة أبليوني فأصلحوا تلشا بين أخوين يدو أبليا لماني نبي رب التيامني هندي سأبليا سنو إخوة يجنبر أبليا غرات كوتو تكاي جبر إخوة يجون إنما المؤمنون إخوان نجن إخوة يجون كوني أبليا غرات كوتو أكسل لالماني يوسا والدا بنو كم غوتا نبي لما يوالدا بكم مؤمن توتا فرنجي تي عربة تي غراچ تي أمارة تي أرمو تي أبا فرياتو أبليا يوسا والدا بندوبة فأصلحوا تلشا بين أخويكم يدو أبليا تسلماني واتقوا الله رب صدادا لعلكم أكيس ترحمون رحمة قدمتني فيه إنما المؤمنون مؤمنون إخوة أبليا فأصلحوا تلشا أراد بوسى بينهما بين أخويكم يدو أبليا تسلماني سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون
فأصلحوا تلجا بين أخويكم يدو بلينتي سلماني واتقوا الله رب سداد لعلكم كيسين ترحمون رحمة قرمتني فيه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. برنونك إنك تفسير أرناف أسمرتي راوتاي